يا حزركم بشو بيتميز موقع سوريا الجغرافي؟ بتتميز سوريا بموقعها الجغرافي اللي ما بعرف قديش ممكن نقول عن موقعنا انه استراتيجي، ونحن كل ما علق حدا بحدا ممكن تصيبنا طرطوشة. يعني حرفيا فينا نقول انه تبتلى سوريا بموقعها الجغرافي مو تتميز، لانه من وقت ما بلشت الهجمات بين امريكا وايران، واكيد بوجود محراك الشر وسمانا عم تشتي، بس مو مطر او ثلج، شيء مسيرات وشي بقايا صواريخ، ونحن نازلين اسئلة شو عم بصير، شو هي الاصوات. والقصه ما وقفت على شوية شظايا بدرعا والقنيطره وريف الشام، للاسف راح ضحايا بالسويدة، والله يستر من يلي جاي. هسا نحن بكل الاحوال عملنا يلي علينا، سكرنا مجالنا الجوي بالجنوب وعلقنا دوام الجامعات والمدارس بهي المنطقة. وزارة الطوارئ واداره الكوارث بعثت لنا تعليمات بتخص الانفجارات وعن كيفية التعامل مع الاجسام الغريبة الناجمة عنها برسائل على الموبايل. وبس هيك ناطرين. شو رأيكم؟ كم طرطوشة رح ناكل لحتى تخلص هالمعمعة؟